طاب أعزائي مشاهدين قناة اليوم، يا هلا ويا مرحبا فيكم في برنامجكم تفاصيل. هذا النص قصة ما بين إخوان اثنين، واحد كبير بالعمر وواحد صغير بالعمر، ما لهم من بعد الله أحد. طبعا الصغير متعلق في أخوه الكبير، غاب الكبير فترة، قام يسأل عنه، ناس يقولون هاجر، ناس يقولون سافر ويرجع، ناس قالوا توفى. وصل الحال بعد فترة جوه ناس وقالوا له تبي أخوك؟ بعد شوي راح يجي أخوك. فراح يسبق الموعد لشوفة أخوه، وراح نشوف شلون استقبل وشاف أخوه. يقول بنادق مهجتي معبة، في شقها والغلا نيشان، بنادق مهجتي معبة، في شقها والغلا نيشان، أبطلق روحي في قلب القصيد وأنبض أبياته، وبذبح حزني من أقصى الشعور الأول الإخوان، وسيل عمره تشرب عيون الكون دمعاته، وحيد ولا معايلة أخوي بداخلي غفيان، ترفرف ضحكته واطلق نعاسل صبح ضحكاته، في بالي يرقد وأدري حزين وشارد وبردان، وننثر برده من فوق الخيال وجمر سجاته، يدور القلب تتفتت ضلوعه يطحنه حرمان، يجوع القلب يحضني في جوعي واكل فتاته، وطل من الألم أحضن حياة الشارع الولهان، يلملم حسرتي ويكسر وجودي بشوق إضاءاته، تعب تمليني يطعون تصب من خنجر الخلان، تعب تستنزف عيوني دموع العين طعناته، يا خيي اقعد الدنيا رمت من تحتي النيران، وهذا العمر ما يحمل بجوف إلا انكساراته، يا خيي ليه تغيب وليه تتركني وأنا شفقان، لقر من يقلب جبال الهموم بعزة ثباته، أعرفه لا وصل كنة صقر من صفوة الويلان، يكش جلد السمن شافت مخاليبه وهداته، كريم ما هو من يبني فعاير صيته الديوان، في صدره دلته وهيله وفناجيله وتمراته، إذا كان الكرم حمس الهلا في مهجة الضيفان، أخويا من حمس قلبه لضيفه وصب فزعاته، وكم تكفى رمت بين البشر ممزوعة الوجدان، أخويا قبلي لا ترمى عليه يقط نخواته، حزين السيف بكفوف الأوادم طافي ذبلان، بعد ما نام دملي سقى فعله وومضاته، رجال تربط حزام القبيلة وتنفلت شجعان، وخويا يربط رجال القبيلة حزام هقواته، يا خي اقعد وقعد خضوع بداخل الشريان، تنام ولا بقى هم قطف من دمي غفواته، وصل زوله هذاك اللي وصل ما يشبه إنسان، هذاك اللي وصل شايل عذاب العمر وهاته، وجيت الحين يا خي بعد ما شالتك أمتان. وجيت الحين يا خيي بعد ما شالتك أمتان،
بعد ما ودهم غسل الجسد عن كل نزواته. أبد أبد لا ينغسل هذا الشهم مغسول بالفرسان. أخويا من غسل روح الجسد في طهر نياته. أيا دفان دخيل الله يا دفان، دخيلك خلني أدفن في بالي جمر بسماته، وهف بسماته من هذا المكان الآخر الأحزان، ونطحن موته في جوع الكلام واخبز سكاته. أنام شلون لا صار الأخو جايع وأنا شبعان، أنام شلون لا صار الأخو جايع وأنا شبعان. أخوي اللي كسر قلبه لجوعي وجاع لحظاته، أخوي اللي يمزمزني معاليقه إذا عطشان، أخوي اللي ثنى عمره من أجل أطلع مسافاته. يدين القبر ضمي تحت حضن الأخو نعسان، أبرق قدام لي قلب دفن وياه نبضاته، أكيد إنه وسط قبره سمع طق الخطاوي الآن، أكيد إنه وسط قبره سمع طق الخطاوي الآن. ألا يا ليتنا المدفون ونسمع طق خطواته، ألا يا ليتنا المدفون ونسمع طق خطواته. خيبت يا الموت شيخ ما سخنا به، الحكم لله ونصبر ما لنا حيلة. يا سعود ما قدر الرحمن نرضى به، درب مشوها البشر لابد نمشي له، لكن حزن المشاعر وش سوابه، إلى لج القلب وافترت محاحينه، وعيني اللين صاف الدمع سكابه، ما غيره له على خدين وشينه. لا شك نبكي عمود الربع واللابة، شيخ تميز مع أهل الطيب في جيله، بين القبايل يا طري فخر نابه، زيزوم من الليلة والصعب ويشينه. شيخين اليا صكتان.